لما شخص يقلب عليك الترابيزة أو ما يبقاش عايز يعترف بخطأه، هعلمك جملة تقولها له تلعب على عقله الباطن وتعرفه إن هو اللي غلطان من غير أي جدال ولا أي مناقشة. والجملة دي تستخدمها لو انت عايز تجبر شخص على أي حاجة انت عايزها. أول حاجة، لو عايز توضح لحد إنه غلطان، ما تقولهوش انت غلطت في كذا كذا كأنك بتقولها له في صيغة خبر، لا، قولها له في صيغة تأكيد. يعني في فرق بين اني اقولك انت غلطان فبالتالي اديلك فرصة الرد انك تقولي لا انا مش غلطان وتقلب عليا الترابيزة، وبين اني اقولك مش معنى ان انت غلطت في كذا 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 وعملت كذا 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 اني هفضل زعلان منك. مثلا هنا عقلك الباطن وصلك انك غلطت، والغلط حصل خلاص وخلص، وكمان انا دخلت على اللي بعده، يعني بتكلم في حاجة تانية اصلا ايا كانت هي ايه، ان انا مش زعلانة منك او ان احنا هنشوف هنحل ده ازاي. لو طلع لك واحد رخم وقالك لا ثانية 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 انا مش غلطان اصلا في كل اللي انت قلته ده، ساعتها كمل في اللي انت بتقوله وما تلتفتش خالص للكلام بتاعه. دي طريقة كلام ممكن تجبر بيها اي شخص على اي حاجة، ان احنا نحط قبل الجملة بتاعتنا كلمة مش معنى، او مع انك، او حتى لو انت كذا كذا، ده مش معناها ان، يعني مثلا لو في حد عايز تجبره ان دمه تقيل، ما تقولهوش انت دمك تقيل، قوله مش معنى ان انت دمك تقيل ان يكون شكلك وحش مثلا. فهو كده عقله الباطن ترجم ان هو دمه تقيل خلاص اجباري. والحاجات دي كلها امثلة مش اكتر، يعني استخدم الموضوع بالشكل الكويس مش بالشكل الوحش. لما حد يقلب عليك الترابيزة، او لما حد يلعب عليك دور الضحية، يعني مثلا لما حد يلعب عليك دور الضحية وان هو اللي مظلوم وانت في الحقيقة انت اللي مظلوم وعايز توضح له ده، فساعتها اقول له مش معنى ان انا كل الناس جاية عليا وان انا حاسس ان انا مظلوم جدا ان انا اقعد مكتئب. ساعتها انت كده خدت الدور منه وهتخليه يسكت. الطريقة دي ممكن تستخدم برضو لو انت سيلز في شركة وعايز تجبر الكلاينت على حاجة معينة او توصل له معلومة معينة بطريقة indirect. يعني مثلا لو انا دلوقتي ببيع لك حاجة وعايزة اوصل لك مثلا ان احنا شركة كبيرة، هل اقولها لك كده عادي ممكن تصدقني ممكن ما تصدقنيش، يعني هل اقولها بشكل احنا شركة كبيرة على فكرة وبقالنا كتير موجودين؟ الطريقة دي احسن اللي هي ممكن تقلل ولا ان انا اقولك هو مش معنى ان احنا معروفين او ان بقالنا 40 سنة ان احنا ما نعملش اعلانات. كده عقله الباطن هيخليه ان هو المعلومة داخلة متأكدة واتختمت عليها كمان، ان انت مش بتقوله خبر يا يتصدق يا ما يتصدقش، انت كده كده اكدت على، فمن غير ما يحس هيتعامل ان انت شركة معروفة اصلا، من غير ما هو يحس هو خلاص صدقها.